المتقين مرحمهم ولا تعذبهم وعزهم عذاب القبر وسهل عليهم جنات القبر ويذكرون ورزقهم رياض الجنة. اللهم اكبر حسن عظيم فرض درجاتهم وجل يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اكبر لنا سيادنا وكلنا سيادنا وجل يوم القيامة مع المؤمنين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تجعل في قلوبنا صلى الله تعالى على خير محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نحمده يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.